اپنا تھوڑی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على من سبح في كفه الحساء اللهم صل على من كلمه الدب في مجلسه مع أصحابه الأعلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه دوسرا پارہ 13 رکوع سے 14 رکوع تک کی تلاوت قرآن پاک غور سے سنیں، خاموشی کے ساتھ سنیں۔ اللہ پاک اس کا آپ لوگوں کو قیامت تک اس کا اجر عطا فرمائے گا اور آپ کے گھروں میں سکون پیدا ہو اور اللہ پاک ہر قسم کے پریشانی بیماریوں سے بچائے، آمین ثم آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى مولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء أو كنتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن
النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور رحيم. اس میں کوئی تلاوت میں غلطی کوتاہی ہو تو یا اللہ تو معاف کر. سب جو سننے والے ہوں ان کی دلی مرادیں پورے کر، اور یا اللہ ان کے گھروں میں سکون اور بیماریاں شفا عطا فرما. آمین.